التوا بعض النساء ما يورثوش مع الرجال، ما تورثش مع اخوها، تحشم منه، والخو يلم كل شيء. يا معليش. ومن بعد هي ما تجيني ليالي وتمشي المحامي الاخر لما يموت خوها، وقتها تنجم تتكلم مع اولاده. فما العقلية موجوده، انسان لازم ياخذ حقوقه كاملة مكمله، مش حقوق التمرد، وانما الحقوق اللي اعطاها لها ربي باش تكون صنوا للرجل وقادرة على أن تربي، قادرة على أن تكون قدوة في المجتمع. والمرأة مش مجعولة للأولاد برك، مجعولة للمجتمع أن تكون قدوة. السيدة عائشة والسيدة خديجة وأمهات المؤمنين كان دورهم مش الإنجاب فقط، دورهم باش يكونوا معلمات في المجتمع. ولذلك أنا نتمنى باش تدركوا وأن الإسلام رفع لكم مقامكم واعطاكم قيمة كبيره، والقيمة الذاتية اللي اعطاها لكم الاسلام انتم تدافعوا عليها، مش واحد كيفي انا. انا ما نحبش نكون مدافع على حقوق المراه. المراة تدافع على حقوقها بمعرفتها بدينها ومعرفتها بقيمتها وبعزتها وبالزمن نتاع الحرية اللي نعيشوه. ربي يبارك فيكم ويكثر من امثالكم. ولو كان جينا خارج المسجد راني قلت لكم زغرتوا، اما كي تتقابلوا برا في الجامع، برا خارج الجامع، المرة الجاية زغرتوا لي وابعثوا لي تزغريت.